عليكم حبيباتي الحلوين، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. ونرحب كامل مشاركاتي الوفيات، نقول اخواتاتي مرحبا بكم على قناتي. الثاني اللي انضموا معنا جدد نقول اخواتاتي مرحبا بكم، تفضلوا تفاعلوا مع زر الجرس باش هكا يوصلكم كل شيء. ونقول اخواتاتي صحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير، ان شاء الله تصوموا بخير ورمضان كريم. اليوم بغيت نشارك معكم وصفه تاع dessert panna cotta، هي تحلية ايطالية بنينه بالبزاف وتجي روعه وما فيهاش مقادير بزاف. اول حاجة رايحين نجيبوا les fraises quantité تاع 250 غرام ولا نقطعوهم بهذه الطريقة. نجيبوا كاسرونه تاعنا نحطوا فيها هذوك les fraises، نزيدوا معاها شوية تاع السكر. كيما انا هنايا درت مغرف ونص، كاين اللي يبغيها حلوة بزاف يقدر يزيد يكثر السكر. ونحطوها على نار هادئة ولا متوسطه ونبقاو نطيبوا في هذا la coulis de fraises. En même temps كي نشوفوا les fraises تاعنا يطيب ودرنا هذيك الرغوه، نيسيو نقلعوا هذيك الرغوه غير بالمغرف. ها انا قلعتها كامل وقصتها. دوكا نجيبو شيرات، نخلو هذيك les fraises تيبردو، ونجيبو هنايا تاني كاسرونه واحدة اخرى نحطو فيها la crème fraîche. La crème fraîche انا هنا استعملت 400 غرام، la matière grasse تاعها تكون 30 35. L'essentiel هذه ال crème fraîche اللي نستعملوها في الحلويات. المهم استعملت هذيك la crème fraîche، انا درت deux boîtes تاع بطوش، نزيد معاها نص لتر تاع حليب، نزيد معاها هنايا 3 مغارف تاع la maïzena وربع مغارف تاع السكر. بالنسبة اللي ما يبغوش الحلاوة بزاف يقدروا ينقصوا السكر ولا يقدروا يزيدوا السكر. هنايا ربع مغارف تجي سوا سوا، تجي ما حلوة بزاف ما صامطه بزاف. المهم نخلطوا شيرات هنايا كل شيء بال fouet ونحطوها تاني على نار تكون تاني متوسطة، ونبقاو نحركو بال fouet، نحركو حتى نتحصلوا على هذا الخليط يجينا هكا ثقيل. نزيدو معاها شيرات في الاولى شوية تاع la vanille باش هكا تاني تجي النكهة تاع la vanille في هذاك القوام. المهم هنايا la coulis تاعنا تاع les fraises برد وعمرت هذيك القوام في les verrines. نجيب هذيك les fraises ونحطهم من الفوقه ونخلو coulis ال dessert تاعنا يبرد ويجي بزاف روعه. المهم كي تاكلو تحسوا روحكم راكم تاكلوا هذاك ال yaourt، goût تاع yaourt، surtout هذيك الفانيليا مع les fraises. La vanille تمد goût شباب في هذا ال dessert ويجي روعه. ونتمنى ان شاء الله شيرات تجربوه وتقولوا لي كيفاش خرج لكم، على بالي بلي غادي يعجبكم. وما تنسوش شيرات تخلوا لي commentaire في la vidéo اذا عجبتكم تحلية تاع اليوم، ونقول اخواتاتي صحة فطوركم وصحة رمضانكم وتهلوا لي في رواحكم. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله، وسمحوا لي راني نطول عليكم، على بالي بلي راني مخسره معكم في الفيديو. ودوكا نقول اخواتاتي مع السلامة.